俺たちがもう一度この国に来た時は كونيتشيوا كومباوا. السلام عليكم أصدقاء، كيف حالكم؟ أتمنى أن تكونوا بخير. اليوم هو يوم مميز لكافة عشاق سلسلة وان بيس، لأن اليوم صدرت الحلقة 1000 من هذا العمل الأسطوري، وطبعا جميعنا نفتخر بهذا الإنجاز، خاصة أن فئة قليلة من العرب من وصلت لهذا الرقم مقارنة بالذين شاهدوا وان بيس. فافتخر يا عزيزي المشاهد بهذه الحلقة 1000 التي تعني الكثير والكثير بالنسبة لنا. نشكر طبعا الكاتب الرائع والعبقري إيتشيرو أودا على وفائه واستمراريته لإكمال هذه القصة إلى نهايتها. حلقة كانت تذكارية أكثر مما هي قتالية أو شيء آخر من هذا القبيل. حلقة جميلة جدا والرسم رائع في هذه الحلقة، والذي أتمنى من كل قلبي أن يستمر بهذا الرسم على الأقل طيلة أحداث حرب وانو، لأن الأحداث الحالية والقادمة تستحق رسم جيد وأفضل مما كان عليه في السابق. المهم بدون أطيل عليكم لا تنسونا باللايك يا أصدقاء، ويلا نبدأ. أولا الحلقة جاءت بشارة البداية التي كانت جد جميلة، وكلنا طبعا تعجبنا تلك الشارة. من منا لم يستمع لها في بداية وان بيس؟ بكل صراحة شارة أو أغنية وي آر هي أفضل شارة في وان بيس. فعلا تستمتع مع الأغنية كثيرا وتشعر أن الأغنية هي أكثر أغنية مناسبة لوان بيس. حقا كانت أيام جميلة مع وان بيس في بدايته. على أي بدأت الحلقة بدحرجة البيج مام. تخيل أنت داخل الحلقة 1000 ومتحمس لها وسعيد بشارة البداية، ثم في أول لقطة من الحلقة تشاهد البيج مام تتدحرج. بالنسبة لي صراحة لا أعرف كيف أصف لكم ذلك الشعور، لكن فعلا شعور كان جد سيء. على أي بعدها رأينا نزع السلاسل على ساساكي، ويصف لنا هذا الأخير بأنه لم يتوقع الخيانة من أعز صديق الذي هو دينجيرو. بكل صراحة أعلم أنكم غير متحمسين لمراجعة الحلقة معي، حتى أنكم عندما شاهدتم الحلقة ربما أغلبيتكم لم تشعر بذلك الحماس الكبير. لو كذبنا على أنفسنا سنقول أن الحلقة جميلة وتتغاضى عن بعض الأمور الكارثية التي فعلها الاستوديو، لأن بمناسبة الحلقة 1000 لا نريد تخريب هذه الأجواء الجميلة التي من الممكن أن الكثير من المتابعين قد استمتعوا بها. على أي نرى بعدها فرانكي على ما أظن الذي تحول إلى سايبورغ، ومحاولة القضاء على جيش كايدو. أوسوب وتشوبر أخيرا خرجوا من آلة فرانكي وسيقاتلون بأنفسهم من الآن فصاعدا. لا ننسى أيضا تحول نيكوماموشي وإنوراشي لطور السولونغ. تحولهما كان رائع، لكن في المانجا كان أفخم فعلا. في المانجا كانوا بفخامة أكثر من الأنمي. تحول قادة المينغ إلى سولونغ يدل على أن المعركة من بدايتها هي جدية. كيف سيتصدى لهم جاك؟ مصيبة ستقع مع جاك لأنه يواجه أقوى قادة المينغ، وقبلها أيضا رأينا بداية استعداد الأغماد لمواجهة كايدو ونيكوماموشي وإنوراشي ضد جاك، لأن هناك حقد دفين بين هذين الطرفين. فنعم معركة أسطورية ستحدث في السطح قبل الصعود لوفي. ماذا بعد؟ رأينا لوفي يقضي على الأعداء. فجأة صعد إلى أحد الطبقات التي كان موجود فيها الكوين، ولوفي يحاول الصعود إلى السطح مع صدمة الكوين. زورو يظهر أيضا خلف الكوين. زورو يسأل لوفي عن خطوته القادمة. لوفي يجيبه بأنه سيصعد إلى السطح. لوفي فعلا تشعر أنه متحمس لقتال كايدو وغير خائف، بل واثق من نفسه بأنه يستطيع الفوز عليه رغم فارق القوة. زورو يرد عليه بأنه سيذهب معه ويتشبت بساق لوفي. زورو أيضا لن يترك لوفي لوحده، لأنه يعلم بأن خصم لوفي صعب ويحتاج للمساعدة للقضاء على خصم، لأننا نتحدث عن أقوى مخلوق في العالم. لوفي وزورو في طريقهم للسطح، لكن الكوين تحول إلى ديناصور وقام بعض لوفي وزورو عبر فمه والقبض عليهم. وأيضا الكينغ تدخل وقال بأنه لن يسمح لأحد بالتدخل في معركة السطح. نرى سانجي ينهض من هجمة الكينغ ويصف لنا الهجمة بأنها كانت قوية وخطيرة جدا. لو لم تكن بدلة الجيرما وصلابتها لقطع بطنه، يعني لو لم يرتدي سانجي البدلة لكان في عداد الموتى في هذه الحرب. وهذا يدل أيضا على قوة الكينغ المرعبة الذي كاد أن يقضي على سانجي بضربة واحدة. بعدها نرى كل فرد في الطاقم يهاجم الأعداء، سواء نامي أو بروك وجيمبي، تشوبر، أوسوب، فرانكي، روبين، يعني الجميع يقاتل جيش كايدو. ثم يبدأ ذلك الإعلان الذي أخذ نصف الحلقة المتبقية، سأسميه بالإعلان العاطفي، يعني إعلان لعب بمشاعرنا ومحاولة تذكير اللحظات القديمة والرائعة. نعم عندما كان وان بيس ممتع ورائع بشكل لا يوصف،
وذلك مع كل فرد في الطاقم الذي نرى منه لمحة قصيرة عن ماضيه وأثناء التقائه بلوفي. وعرض أيضا مكافآت الطاقم. هذا الإعلان أخذ نصف الباقي من الحلقة، لكن في المشهد الأخير الذي قد نسميه بأبرز مشهد في الحلقة، وهي لحظة اجتماع الطاقم في ساحة أونيغاشيما. كيف اجتمع الطاقم وإلى ما في ذلك كان فعلا رائع. وأيضا إحساس هيوغورو وضحكته السعيدة في الحرب بشعوره الكبير بأن التحالف هم من سيفوزون في هذه الحرب الكبيرة. ثم تنتهي الحلقة. نشكر الاستوديو على رسمه الرائع في هذه الحلقة الخاصة، والتي أتمنى صادقا أن يستمروا على هذا المنوال. وشكر خاص لأوضة على هذه التحفة الفنية، وهذه فرصة مناسبة أيضا لشكركم يا أصدقاء على وفائكم معي ودعمكم اللامحدود. طبعا وان بيس يجمعنا يا أصدقاء، ووان بيس هو الذي فتح لنا المجال للتعارف مع الكثير من الأصدقاء الطيبين. وطبعا أنتم يا متابعين قناة أوتاكو زيرو لكم مكانة كبيرة وخاصة في قلبي. أشكركم كثيرا على كل شيء، وإن شاء الله سيتجدد نفس هذا الموعد أو أفضل بكثير وكثير مع الحلقة الأخيرة من أنمي وان بيس التي سنشاهدها بإذن الله، ونرى النهاية التي ننتظرها بفارغ الصبر. أنا معكم في أي شيء يا أصدقاء أردتموه مني أن أفعله. أعلم أن الكثير ينتظر مني أن أنتقد الاستوديو على فعله السيء في الآونة الأخيرة. لأكون معكم صادقا، لا أريد تخريب الأجواء بالكلام السلبي. خلونا إيجابيين وإن شاء الله خير. ربما الاستوديو سيتحسن مع قادم الحلقات، نتفائل بالخير نجده. حلقة كانت عاطفية، واعذروني يا أصدقاء لأنني مريض قليلا، فستلاحظون تغير في الصوت. المهم بالنسبة للمفاجأة السارة التي كانت تحمل هذه الحلقة، هو فيلم جديد يا أصدقاء سينزل لنا في سنة 2022 إن شاء الله. محتوى الفيلم سيكون عن الشعر الأحمر شانكس. شيء جميل صراحة، قد نكتشف الكثير من المعلومات يا أصدقاء حول طاقم شانكس وقوته، وأيضا إعطاء بعض الدور لهذه الشخصية التي هي فعلا كنا ننتظر أن نراها بفارغ الصبر، لكن لم يحن بعد الوقت المناسب. طبعا هذا الفيلم سيكون تحت إشراف أودا. هل أوفى بنظركم بتصريحه السابق في سنة 2020 عن تحرك شانكس في سنة 2021، بما أن الخبر كان في هذه السنة عن وجود فيلم خاص بشانكس؟ قد نعتبرها نعم. على أين الحلقة لعلكم لا تعلمون أنها لم تقتبس حتى 5 صفحات على ما أظن من المانجا، وهذا أقل رقم قد تقتبسه حلقة في وان بيس حسب اعتقادي. هناك الكثير من سألني عن كيف أقرأ مانجا وان بيس. جميل، أولا يجب أن تعلم أن هذه الحلقة قد اقتبست الفصل 989، أو بالأحرى الحلقتين 999 و1000 قد اقتبسوا الفصل 989. فإذا كنت تريد متابعة المانجا فيجب أن تبدأ مباشرة بالفصل 990 من مانجا وان بيس. فأسهل طريقة لكي تتابع مانجا وان بيس هي أن تدخل للمتصفح بكل سهولة، تكتب مانجا وان بيس الفصل 990 ستجده بسهولة، وتبدأ بالقراءة. القراءة تكون من اليمين إلى اليسار، ستتعود بسرعة على قراءة المانجا. نحن حاليا في الفصل 1032، فتقريبا 42 فصل يجب أن تقرأوه لكي تلحقوا علينا. فمانجا وان بيس أفضل بكثير من الأنمي كما قلت لكم سابقا. فهذه هي أسهل طريقة يمكنك بها أن تتابع المانجا. وطبعا هناك تطبيقات للمانجا ستسهل عليك كثيرا كمانجا سلاير والكثير من التطبيقات. أتمنى أن يكون شرحي واضح للجميع. على أي شاركونا بآرائكم تحت في التعليقات حول حلقة اليوم. نتمنى دائما الأفضل، وتقييمكم للحلقة تقييمي هو 6/10. إلى هنا قد وصلنا إلى نهاية المقطع. أتمنى أن المقطع قد نال إعجابكم. لا تنسوا تطرحون لنا آراءكم تحت في التعليقات حول هذه الحلقة. وأريد أن أخبركم أن قريبا ستنزل لكم نظرية إن شاء الله بدون حرق، نظرية جد رائعة ومتكاملة ستنزل لكم قريبا، ربما في هذا الأسبوع. على أي لا تنسونا باللايك والاشتراك في القناة. نلتقي إن شاء الله في مقطع قادم. كان معكم زردس، دمتم في أمان الله، إلى اللقاء.